إذا السلام عليكم. إذا في إطار هذا التعليم عن بعد فإنه ارتئينا إلى تقديم هذه الدروس عن بعد بالطريقة التالية أو ديمارش أسويفر. إذا أولا قبل كل شيء غادي نبداو نعطيو ريزومي. نورمالمون باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف غادي نديرو فقط ريزومي ديال هذا الفيديو على أساس نتوما عندكم الدرس غادي تكونوا دابا حاطين الدرس ديالكم متبعين معايا. إذا من بعد الريزومي غادي نعطيكم سلسلة ديال التمارين و ميم شوز إن شاء الله غادي تحاولوا انكم تخدموا هذيك السلسله ديال التمارين وابخي نديروا لها لا كوريكسيون بلا ميم مانيير. نتمنى ان الطريقه تكون مفيده وتعطيكم كثير. اذا على بركه الله لو كور ديالنا اليوم هو لو كورون الكتريك كونتيني. دونك لو كورون الكتريك كونتيني. دونك على ما اظن هذا المفهوم ديال الكورون الكتريك او التيار الكهربائي هو واحد المفهوم اللي ديجا شفتوه من الاولى اعدادي. اذا التيار الكهربائي، ولكن الكلمه ربما اللي خصنا نوقفوا عليها كونتيني. اذا كونتيني تعني بالعربيه مستمر، التيار الكهربائي المستمر. اذا كي دي كونتيني دي كونستونت ثابت. اذا التيار هو عباره عن تيار ثابت اي لا يتغير بدلاله الزمن. اذا عنده واحد لا فالور اللي هي كونستونت. اذا كان في اللحظه اللي ديال 0 يدير ان امبير، من بعد غادي يبقى ان امبير وفي لاخر غادي يبقى ان امبير. عكس التيار كونتيني كاين لو كورون الكتريك التيرناتيف، التيار الكهربائي المتناوب الجيبي. اذا التيار الكهربائي باين عرفنا شنو هي، ومتناوب جيبي جايه من الكلمه ديال متناوب. الكلمه الاولى متناوب يعني بالعربيه يتناوب بين قيمة قصوية وقيمة دنوية. il bascule entre deux valeurs، la valeur maximale إلى valeur minimale. والجيبي جايه من الكلمه ديال جيب، وعارفين حنا شنو هو جيب. هو جيب تمام مع فونكسيون سينيس اي كوسينوس. اذا هو متناوب جيبي وتيشبه الداله ديال كوسينوس ولا سينيس. إذا نبداو على بركة الله. لا بروميير بارتي في هذا الكور غروند 1 سي لو فينومين ديليكتريزاسيون أو لا لو فينومين ديليكتريزاسيون ظاهرة التكهرب. إذا هذا الفينومين ديليكتريزاسيون نورمالمون ما تجي نكتب بزاف باش ما نطولوش الفيديو. عندكم نتوما كلشي مكتوب في الورقة ديالكم في الريزومي ديال الكور اللي عطيتكم أنا ديجا. دونك فينومين ديليكتريزاسيون الظاهرة حتى هي على ما أظن شفتوها من الابتدائي. على ما أظن ظاهرة التكهرب تاخذ واحد لاباكيت اون بلاستيك باغ اكزومبل، تتشدها تدير لها فروتمون تعطي احتكاك. إذا si l'on frotte cette baguette avec quelque chose un tissu ولا quelque chose دونك اشنو تلاحظوا إلا خدينا هاد لاباكيت تتولي إليكتريزي سوا بوزيتيفمون سوا نيجاتيفمون. إذا إلا شدينا هاد لاباكيت وحطيناها حتى واحد ورقة صغيرة بتي بابيي شنو تتوقع واحد لاتراكسيون تجاذب. هذيك الورقه الصغيره تتنجذب نحو هذا لاباكيت. هذا الفينومين بكل بساطه هو تيتسمى فينومين ديليكتريزاسيون. ولكن الا شدينا هذا لاباكيت عاودنا درنا ليها فروتمون وشدينا الباكيت د لا ميم ماتيير ودرنا ليها فروتمون وحطينا لاباكيت 1 اكوتي لا باكيت 2، اشنو غادي نشوفوا؟ ما غاديش نشوفوا اتراكسيون بحال اللي شفنا بين لا باكيت مع البابيي، وانما غادي نشوفوا ريبولسيون تنافر. اذا سواء كاين دو تيب ديليكتريسيتي بوزيتيف اي نيجاتيف، سواء اتراكسيون سواء ريبولسيون. اتراكسيون هو تجاذب ثم ريبولسيون هو تنافر. اذا هذا الفينومين ما كناش نوقفوا عليه بزاف، راكم عارفين ديجا مزيان شنو تسهيل. اذا دابا غادي نهضروا على غروند 2. في هذا غروند 2 نهضروا على لا ناتور دو كورون إلكتريك. ولكن هذا لو كورون إلكتريك تينتقل في جوج ديال الأشياء ولا جوج ديال لي زوبجي. سواء كنا تنهضروا على لي ميتو هما الفلزات، ولا كنا تنهضروا على لي سوليسيون إلكتريك ولا دي زيليكتروليت هما المحاليل الكهربائية. إذا نهضروا أول شيء على لا ناتور دو كورون إلكتريك فين؟ في لي ميتو هما الفلزات باغ اكزومبل كويفر، نحاس، الفاء، الحديد. إذا ندير واحد الدائرة كهربائية ولا ان سيركوي إلكتريك سامبل. أولا خصني
نقول لكم بان ما يمكنش نقول سيركوي الكتريك الا ما هضرتش على لو جينيراتور. اذا سيركوي الكتريك خص ضروري يكون فيه ان جينيراتور. علاش خص يكون جينيراتور؟ سلوي كي جينير ليليكتريسيتي، هو اللي تيعطيني الطاقه. الا ما كان جينيراتور ما عنديش سيركوي الكتريك. اذا فوالا سيركوي الكتريك باغ اكزومبل عندي هنا واحد الموتور، وعندي هنايا هنا موتور ولا لون، وهنا عندي واحد الموتور. اوكي بيان سور اشنو قلنا؟ هذا جينيراتور موتور لون. وشنو كاين هذا؟ عباره على فيليز. نفترضوا مثلا النحاس. اذا سي تاماتيك فيليز اللي هو النحاس. هذا النحاس علاش غادي يتكون؟ غادي يتكون بيان سور من دي موليكول. هاد لي موليكول شنو غادي يكونوا وسطهم؟ بيان سور كما شفنا في الموديل دو لاتوم، من تحت الموليكول تنزل الاتوم. اذا اشنو هو لو موديل دو بور اللي خدمنا ديال لاتوم؟ تتكون عندي هنايا لو نوايو، وهاد النوايو تيكون داير بها لي الكترون ولا نياج الكتروني. اذا اشنو نقدروا الا نزلنا غادي نلقاو هذا الفيليز هذا تيتكون من واحد النوايو داير بها الكترونات. اذا كما عارفين الالكترونات كي دايره لا شارج ديالهم؟ شارج نيجاتيف. شفنا سالب مزيان. اذا هنا توصلنا لحد الان انه كاينين الكترونات. الكترون كاين هنا، الكترون كاين هنا، كاين بزاف ديال الالكترونات، وكاين عاوتاني الكترون كاين هنا. اذا الالكترون الشحنه ديالو سالبه، وهذا جينيراتور هذا القطب الموجب ديالو وهذا القطب السالب ديالو. اذا شحنه سالبه ديال الالكترون ملي غادي تكون حدا القطب السالب للمولد، اشنو غادي يكون؟ سالب مع سالب، سالب مع سالب باش تيعطيني كما قلنا في كون تيعطيني ريبولسيون، تنافر. اذا اشنو غادي يدير هذا القطب السالب لهذا الالكترون؟ مادام هناك تنافر غادي يدفعو. اذا الا دفعو كيفاش غادي يمشي هذا الالكترون؟ غادي يمشي بهذه الطريقه اللي يطبق على الالكترون، غادي يطبق على الالكترون اللي كاين هنايا، وغادي يطبق على الالكترون اللي هنايا، وغادي يطبق على الالكترون اللي كاين هنايا. اذا اشنو نقدروا نستنتجوا؟ ان الالكترونات المنحى ديالها ومن القطب السالب نحو القطب الموجب للمولد. اذا الا كانوا الالكترونات تيمشيو في هذا المنحى فالتيار الكهربائي تيمشي في المنحى المعاكس. اذا غادي نجي هنايا وغادي ندير كذا. الا كان الالكترون تيمشي هكذا لو كورون غادي يمشي هكذا، لو كورون عاوتاني هنايا غادي يمشي هكذا. هادي ابخوند باغ كور. لو كورون عاوتاني غادي يمشي هكذا اي انسي دو سويت. لو كورون توجور دونك تيمشي من لا بورن بوزيتيف دو جينيراتور فيغ سا بورن نيجاتيف. مي لا نتاعكم خصنا ضروري ما ننساو واحد الكلمه دائما على الاكستيريور دي جينيراتور، خارج المولد. اذا شنو نقدروا نستنتجوا؟ ان الالكترونات تنتقل من القطب السالب للمولد نحو قطبه الموجب، اما التيار الكهربائي ينتقل من قطبه الموجب نحو قطبه السالب. اوكي اذا كما قلنا كاين لا ناتور دو كورون الكتريك في لي ميتو اللي هما الفلزات كويفر لو فير النحاس والحديد، وكاين عاوتاني انتقال ديال التيار الكهربائي في المحاليل الالكتروليتيه. باغ اكزومبل ناخذ هنايا واحد الحلول، باغ اكزومبل NaCl. NaCl مادام تنهضر على الحلول تنهضر على ماء. اذا كاين NaCl حطيتو في الماء شنو غادي يعطيني؟ Na plus Cl moins. على اساس ان Na plus هو كاتيون و Cl moins هو انيون، وبجوجهم تيتسموا ديزيون ايونات. اذا هنا كاين جوج ديال الانواع ديال الانتقال التيار الكهربائي. قلنا الانتقال في الفلزات لي ميتو، ثم الانتقال في المحاليل الالكتروليتيه لي سوليسيون الكترونيك. اذا عندنا واحد سوليسيون الكترونيك باغ اكزومبل NaCl. كلشي عارف شنو هو NaCl، حطيناه في النوبه شنو اللي يكون عندي؟ Na plus Cl moins. Na plus سي ان كاتيون ثم Cl moins سي ان انيون، وبجوجهم تيتسماو ايونات. اذا عندنا Na plus وعندنا Cl moins، عندي بزاف منهم بيان سور. اشنو تنجي هنايا؟ تنحط واحد الالكترون صفيحه ثم تنحط لها الكترون ثاني صفيحه ثاني، وتنبقاو نمشي هادشي مع ان جينيراتور. بيان سور لو جينيراتور عنده ان بورن بوزيتيف وعنده واحد البورن نيجاتيف. اذا كيفاش تيوقع التيار الكهربائي في هذا الحال؟ التيار الكهربائي بالنسبه لاي فيزيون بوزيتيف اللي فين تيمشيو نحو القطب ولا الالكترون تيتسمى ايضا القطب المرتبط بالقطب السالب للمولد، تيمشيو كهذا.
اما بالنسبه ليزيون نيجاتيف لي زانيون الانيونات تيمشيو فير ليليكترون lié à la borne positive du général. إذا هكذا هذه الحركة ديال الأيونات هي تعطيني واحد التيار كهربائي في الحالة التالية ديال الفيز. إذا غادي ندوزو للكون 3. Maintenant شفنا شنو هو la nature du courant électrique dans les métaux ou la nature du courant électrique dans une solution électronique. غادي ندوزو للكون 3. شنو كاين في هذا الكون 3 سي لا كونتيتي d'électricité كمية الكهرباء. إذا عندنا دائما غادي نهضروا دابا في الميتو فيليزات. إذا عندنا واحد الميتال سلك من النحاس باغ اكزومبل. إذا هذا السلك إذا خديتو البال شنو هو الشكل ديالو غادي يكون أسطواني سي ان سيلاندر. إذا عندنا ان سيلاندر اللي هو عبارة على فيليز كويفل باغ اكزومبل النحاس. إذا غادي ندوز فيه بغيت دابا نعرف شحال هي كمية الكهرباء اللي كاينة هنايا اللي دازت في هذا سيكسيون ولا اللي دازت في هذا المقطع. إذا عندي كيو نسميها كيو لا كونتيتي ديليكتريسيتي. إذا داز الإلكترون الأول بيان سور قلنا كاينة حركة ديال الإلكترونات. حركة الإلكترونات هي اللي تعطيني تيار كهربائي. إذا داز الإلكترون الأول هو هذا. إذا شحال هو الشحنة ولا كمية الكهرباء اللي دازت لحد الآن في هذا المقطع؟ دازت الشحنة ديال إلكترون واحد. وشحال هي الشحنة ديال الإلكترون واحد؟ هي لا شارج إليمونتير. الشحنة الابتدائية تساوي 1.16 وصلنا ل 19 كولومب. إذا عندي الإلكترون الأول شحال غادي يعطيني؟ عندي الإلكترون الثاني. إذا شحال غادي يولي عندي في لا كونتيتي ديليكتريسيتي دو ثم عندي الإلكترون نيميرو 10 شحال غادي يولي عندي هنايا 10 فوا إذا إلا كان عندي واحد لو نومبر كيلكونط من لي زيليكترون اللي أنا ما عرفوش شحال هو بالضبط تيكون واحد العدد اللي هو كبير بزاف غادي نسميه العدد ان نومبر كيلكونط. إذا شحال غادي تكون عندي لا كونتيتي ديليكتريسيتي غادي تكون عندي هي ان فوا إذا هاد لا ريلاسيون à prendre par cœur هي لا quantité d'électricité est égale quoi? Est égale le nombre d'électrons passant par la section عدد الإلكترونات المارة من هذا المقطع فوا هي لا شارج إليمونتير اللي عارفينها نتوما ديجا من شحال على بالهم من بروميير اني كوليج. إذا ندوزو دابا للاناليز ديمونسيونيل ولا ندوزو لي زونيتي اللي عندنا. إذا كيو هي عبارة على شحنة. إذا شنو هي الوحدة ديالها؟ الوحدة ديالها هي كولومب. بالنسبة ان هو عدد الإلكترونات. إذا شنو هي الوحدة ديالو؟ نقدرو نقولو ما عندوش وحدة ولا إلكترون. ثم هي لا شارج إليمونتير 1.16 قسمها ب 19 شنو هي الوحدة ديالها؟ بيان سور كولومب. Maintenant ملي شفنا لا كونتيتي ديليكتريسيتي غادي ندوز لانتونسيتي دو كورون شدة التيار الكهربائي. غادي نعاود نشوف لا ميم شوز. لو ميم فيل عنده دو سيكسيون تيدوزو فيه الإلكترونات نفس الشيء. غادي نجي هنايا واحد لانستون تي 1. في هاد لانستون تي 1 غادي يدوز عندي واحد العدد معروف من الإلكترونات غادي نسميه بيان سور ان 1. إذا عندي عدد الإلكترونات اللي دازو في اللحظة تي 1 واش نقدر نحسب لا كونتيتي ديليكتريسيتي؟ وي بيان سور نقدر نحسبها باش بهاد لا ريلاسيون. عندي ان وعندي نقدر نحسب كيو. إذا نقدر نحسب كيو في هاد اللحظة غادي نسميها كيو 1. نجي هنا لواحد لانستون تي 2 في واحد لا سيكسيون 2 غادي نسميها لانستون تي 2 في اللحظة تي 2. عاوتاني عندي لو نومبر دي زيليكترون واش نقدر نحسب لا كونتيتي ديليكتريسيتي؟ بيان سور عندي لو نومبر ديليكترون غادي نضربو في غادي نلقى شحال تساوي كيو. إذا شنو غادي نسمي هادشي؟ كيو 2. إلا عندي كيو 1 و كيو 2 نقدر نحسب واحد البارامتر شنو غادي يتسمى دلتا كيو. دائما بديتو نشوفو دلتا كيو عرفونا تنهضرو بلا دلتا عرفونا تنهضرو على التغيرات فارياسيون. دلتا ال كيما اللي شفنا في لارونجمون دو موتور تساوي ال فينال موان ال انيسيال. دلتا كيو شنو غادي تساوي؟ تطبقنا عليها لا ميم شوز غادي تساوي كيو 2 موان كيو 1. إلا بديت نحسبو ليها دلتا تي شنو غادي ديرو؟ لا ميم مانيير هي تي 2 موان تي 1. إلا عندي دلتا كيو وعندي دلتا تي نقدر نحسب l'intensité du courant électrique شنو غادي تساوي؟ I est égal delta Q sur delta T. إذا l'intensité du courant électrique comme synthèse هي التغيرات ديال الشحنة على التغيرات ديال المدة الزمنية اللازمة
لمرور هذه الالكترونات. اذا ندوزو دابا هضرنا عرفنا شنو هو التعبير ديال لانتونسيتي دي كورون الكتريك. نشوفوا لي زونيتي ديالها. اي بيان سور راكم عارفين ديجا شنو هي الوحده ديالها لومبير. كيو شنو هي الوحده ديال كيو سي لو كولومب. وشنو هي الوحده ديال لو طون سي سكوند. اذا الا كانت عندي هذيك السكوند وكانت عندي هذيك الكولومب غادي تكون عندي هذيك الامبير. دابا عرفنا شنو هي لانتونسيتي دي كورون الكتريك. غنقلبوا دابا كيفاش نحسبوها براتيكمون في البراتيك. Bien sûr, l'intensité du courant électrique, ça se voit en utilisant la machine, les tomates déjà, tout le monde bien, c'est l'ampèremètre. Pour mesurer l'intensité du courant, je dois déterminer un ampèremètre. L'ampèremètre, نقدر نعرف عليه جوج ديال الحوايج كيفاش تنمونطي. دائما تنمونطي l'ampèremètre en série. إذا على التوالي. وكيفاش عاوتاني خصني نبرونشي؟ خص يكون القطب الموجب ديال هذا لومبيرمتر. باغ اكزومبل هذا لومبيرمتر ديالي كاين عنده قطب موجب بيان سور وعنده قطب سالب. خاص القطب الموجب يتبرونشا مع القطب الموجب للمولد، والقطب السالب ديال لومبيرمتر خصو يتبرونشا مع القطب السالب للمولد. هذا هو البرونشمون ديال لومبيرمتر باش يعطيني واحد لو كورون اللي هو بوزيتيف، يعطيني واحد الفالور اللي هي مزيانه. اوكي. بالنسبه للومبيرمتر راك عارفين ديجا تيتبرونشا اون سيري وكيفاش نحطو في المونتاج ديالي. دابا غادي نهضروا على لي تيب لي زومبيرمتر اللي كاين عندي دو تيب ديال لي زومبيرمتر. كاين اومبيرمتر انالوجيك و اومبيرمتر نيميريك. كاين واحد نيميريك راه عندكم كلشي في الورقه تما. كاين نيميريك وكاين انالوجيك. نهضر اول حاجه على النيميريك لحقاش هو بسيط. نيميريك جاي من الكلمه ديال نيميرو رقم، يعني رقمي، يعني في واحد ليكرون تيافيشي ليا لانتونسيتي دي كورون بارقام، مثلا 3 امبير 7 امبير. اذا كيفاش تيكون بحال هذا الشكل ديالو. فيه هنايا ليكرون وبيان سور فيه هنايا لي بورن ديالو. كاين بورن بوزيتيف وكاين بورن نيجاتيف. بالنسبه للبورن بوزيتيف ما تلقاوش فيه بلوس وانما تلقى حدا ا ولا ميلي امبير. هذا البورن بوزيتيف. وبالنسبه للبورن نيجاتيف ما تلقاوش حدا نيجاتيف وانما تلقاو حدا كوم. خصنا نبرونشيو على التوالي وخصو يكون القطب الموجب للامبيرمتر مرتبط مع القطب الموجب للمولد. باش يافيشي لي هذا الفالور مزيانه خصني نختار واحد الحاجه تتسمى كاليبر. لو كاليبر هذا الكاليبر كيفاش خاصني نختار؟ تيكون عندي هنايا واحد السيليكتور هو اللي تيدور بحال هكا. اذا هذا السيليكتور فيه بزاف ديال لي فالور. باغ اكزومبل 1 امبير 2 امبير 7 امبير 10 امبير. كيفاش خصني نختار هذا الكاليبر؟ تنجي نشوف هنايا الا ما عندي حتى شي معلومه على الفالور اميزوري، الا ما كانش عندي حتى شي معلومه على القيمه المراد قياسها. اشنو تنجي ندير؟ الا ما عندي حتى شي معلومه تنجي نختار اكبر كاليبر. نظرا هنايا شنو غادي يكون اكبر كاليبر؟ غادي يكون هو دي امبير. تنجي نختار دي امبير. هاني اخترته. من بعد شنو خصني ندير؟ ملي تنختار هنا واحد الكاليبر تتافيشا لي هنايا واحد الفالور. افترضوا باغ اكزومبل تافيشات 2 ولا 3.5 امبير. ملي تتافيشات 3.5 يعني عطاتني معلومه على القيمه المراد قياسها. القيمه المراد قياسها تتراوح بين 3.5 قريبه ليه. اشنو تنجي ندير؟ تنعاود نطبق واحد الشرط ثاني. الشرط الثاني من بعد اكبر كاليبر تنختار واحد الكاليبر كيفاش خصو يكون؟ يحترم جوج ديال الشروط. اشنو هما جوج ديال الشروط؟ خصو يكون غران او بروش ولا بلي بروش. اشنو هي غران؟ اكبر. وشنو هي بروش؟ اقرب. اكبر واقرب من اش؟ بيان سور من لا فالور اميزوري. اشنو هي لا فالور اميزوري؟ 3.5 امبير. اذا في نظركم بين هذه كاليبر غادي نجي نشوف شكون هما اللي كبار عليها. كاين واحد امبير ما كبيرش عليها ما حققش هذا الشرط. اذا غادي نحيدو 2 امبير ما كبيرش على 3.5 غادي نحيدو.
7 امبير كبير بيان سور، اذا هذا كتفضل به. ثم 10 امبير حتى هو بيان سور كبير على 3.5، هذا كتفضل. اذا الشرط الاول ساليت منه. نجي ندوز للشرط الثاني. شنو هو الشرط الثاني؟ بروش. في نظركم شكون هو البروش؟ الاقرب 3.5. باين شكون هو الاقرب 3.5 اللي هو 7 امبير. إذا شكون هو الكاليبر المناسب في هذه الحالة؟ هو الكاليبر ديال 7 أمبير. نفس الشيء اللي تينطبق على لومبيرمتر نيميريك تينطبق على لومبيرمتر أنالوجيك. كيفاش نمونطيه اون سيري القطب الموجب للمولد مع القطب الموجب ديال الأمبيرمتر، وكيفاش نختار الكاليبر لا ميم شوز. ولكن بالنسبة للومبيرمتر نيميريك تيعطيني فالور اكزاكت فينال ديريكتومون، تحتاج والو. اما بالنسبه للومبيرمتر انالوجيك تيخصني نابليكي واحد لابوراسيون ماتيماتيك. دابا نشوفو هذا. دونك لومبيرمتر انالوجيك تيتسمى ايضا لومبيرمتر ايغوي، عنده جوج ديال التسميات، لومبيرمتر انالوجيك وكاين تيسمى لومبيرمتر ايغوي. شنو هو ليغوي؟ ليغوي بحال هذاك الكونتور. كونتور كاين ليغوي ديال الطوموبيل، كاين ليغوي ديال الساعه، كاين بزاف ديال لي زيغوي. اذا هذا هو ليغوي. هاد ليغوي تيكون فيه تدريجات باش تبداو بيان سور زيرو زيرو، وكاين تدريجات هنا باغ اكزومبل هادي تكون 50 وناسي تدريجه رقم 100. بالنسبه لهذا تتسمى ليغوي. كاين اللي تيسميه عاوتاني كادرون. كاين بزاف ديال التسميات، ولكن نتايا راه باين شنو هو لومبيرمتر انالوجيك عنده ليغوي ولا عنده كادرون، التسميه اللي بغا يعطيك مزيان معليش. دونك مانو غادي نشوفوا شنو هي هاد الريلاسيون اللي تنطبق. اول حاجه تكون عندي هنايا واحد الابره. قبل ما نبدا نخدم مع لومبيرمتر انالوجيك تنطبق كما قلت نفس الشروط اللي تنطبق على لومبيرمتر نيميريك. خصني نبرونشي اون سيري على التوالي، وخص القطب الموجب ديالو يكون مرتبط مع القطب الموجب ديال المولد. ومن بعد هادشي شنو تنختار؟ الكاليبر. الا ما عندي حتى شي معلومه نعاود نذكر، تنختار الكاليبر لو بلي غون تيافيشي لي واحد لافالور. ملي تيافيشي لي واحد لافالور تندوز الكاليبر اللي خصو يكون غون بلي بروش دو لا فالور اميزوري، يكون اكبر واقرب للقيمه المراد قياسه. اولا بشكل اخر الكاليبر المناسب اللي تنكون خدام في البراتيك هو اللي تيعطيني اكبر انحراف للابره، لا بلي غون ديفياسيون دو ليغوي هو الكاليبر المناسب. اذا شنو هي الريلاسيون اللي تنطبق باش هاد التدريجه ما تعطينيش شحال هو الانتونسيتي دو كورون؟ اذا شنو هي الريلاسيون اللي تنطبق هاد الريلاسيون خصكم تكونوا حاطين عاوتاني باكور. سي اي ايكال سي هو الكاليبر فوا ان هي التدريجه التي تشير اليها الابره. هذه الابره اش من تدريجه باش تمشي لهاد الابره؟ تمشي تنطول بحال هكذا تلقاها تمشي لهاد التدريجه. الا جينا نشوفوا التدريجه غادي نلقاو باغ اكزومبل 60 سي فوا ان على اش؟ على ان زيرو. ان زيرو هو عدد التدريجات الميناء. وشحال هو عدد التدريجات الميناء هنايا؟ هو 100 اولا التدريجه القصويه. اذا نعاود اي ايكال سي سي لو كاليبر فوا ان هي التدريجه التي تشير اليها الابره على ان زيرو هو عدد التدريجات الميناء. نديرو اكزومبل سامبل. هنا الكاليبر باغ اكزومبل 7 غادي نضربو في اش ان شحال التدريجه التي تشير للابره باغ اكزومبل 60 وعلاش غادي نقسمها على ان زيرو اللي هي 100 ونحسب هادشي غادي يبقى نطلع ليا في الامبير لحقاش عندي الكاليبر بالامبير. من بعد ما تعرفت على لومبيرمتر نيميريك ولومبيرمتر انالوجيك خصني ندوز لواحد الحاجه اللي تتسمى لانسيرتيتود. شنو هو لانسيرتيتود؟ هو الاعتياد. اذا كيف ما عارفين اي ماشين تنشريها راه ما تكونش افيكاس 100% ولا ايديال، ما تكونش مثاليه. بيان سور تضيع عليها شويه ديال الطاقه ولا دائما تيكون عندها واحد العيوب. حتى لومبيرمتر نيميريك ولا انالوجيك تيكون عندهم شويه ديال العيوب. لا فالور نورمالمون اللي خصو يافيشي ليا في اي باغ اكزومبل حسبنا هاد القيمه تساوي 5 امبير هو افيشا ليا 5 امبير، ولكن واش فريمون هذاك التيار اللي دايز تما تيساوي 5 امبير؟ ما عرفناش. يقدر يكون 5، يقدر يكون 4.9، يقدر يكون 5.2، ما عرفناش. اذا شنو هو داك الانترفال؟ هو اللي تيتسمى الاعتياد ولا هامش الخطر. اذا كيفاش نعرف هامش الخطر ديال واحد لومبيرمتر؟ اوتوماتيكمون ولا ديريكتومون تنطبق واحد لابوراسيون اللي هي بسيطه. كيف ما قلنا هاد الاعتياد باش نسميه لانسيرتيتود
الاغتيال. هذا المصطلح هذا راه كامل عندكم، دونك سيل فو بلي حاولوا انكم تكتبوا لي رومارك في الوراق اللي عندكم، نتمنى انكم تكونوا حاطين الوراق حداكم دابا. دونك لانسيرتيتود كاين دو انسيرتيتود، سي لانسيرتيتود غولاتيف او النسبيه ثم لانسيرتيتود ابسولو. كيف ما قلنا دائما في الفيزياء راه عندي شي حاجه غولاتيف تتكون لا غولاتيفيتي. دونك نبدا بالانسيرتيتود ابسولو. بالنسبه للانسيرتيتود ابسولو لا ريلاسيون ديالها هي دلتا اي. الانسيرتيتود على لا فالور اي اش تساوي سي. دائما سي هو لو كاليبر فوا اكس. اشنو هي اكس؟ سي لا كلاس. اشنو هي لا كلاس؟ هاد لا كلاس هي واحد القيمه تتكون معلقه في واحد الليستيقه في الامبيرمنت. شكون اللي تيعطيها لي هاد الاكس؟ تيعطيها لي الصانع لو فابريكون. هذاك اللي صنع داك الجهاز هو ادرى بالعيوب ديالو، اذا هو اللي تيقول لي اكس تساوي 2.1.5 هو اللي تيعطيها لي. اذا سي فوا اكس مقسومه على شحال؟ على 100. الكاليبر فوا الكلاس على 100 تعطيني هاد لا فالور هذه اللي هي لانسيرتيتود ابسولو. من بعد ما تنحسب لانسيرتيتود ابسولو تندوز لانسيرتيتود غولاتيف. وكاين اللي تيسميها لانسيرتيتود غولاتيف تيسميها لا بريسيزيون دي ميزور، دقه القياس. إذا أشنو هي لا غولاسيون باش نحسبها؟ هي واحد لا غولاسيون سامبل، تناخذ هاد لا فالور ديال طا إي وتنقسمها على شحال؟ على إي. دلتا إي هي لانسيرتيتود ابسولو، و إي هي لا فالور ميزوري ديال الكور، هي القيمة اللي قسنا ديال التيار الكهربائي المستمر. إذا من بعد ما سالينا لانسيرتيتود نيميريك وأنالوجيك ولا لي زومبيرمتر نيميريك انالوجيك لي زانسيرتيتود غولاتيف اي ابسولو، كاين بزاف ديال الحوايج اللي نزت عليهم بسرعه. على ما اظن راه كاين تفصيل تما في الوراق اللي عندكم، اللي ما فهمتش هذا بيان سور راه غادي نديرو في لا كوريكسيون، غادي يعطيني كيستيون غادي نحاول نجاوب عليه بطريقه مناسبه. اذا maintenant غادي ندوزو لا ديرنيير بارتي في هذا الكور. maintenant غادي ندوزو لا ديرنيير بارتي في هذا الكور ديالنا. دونك ان سيركوي عندنا واحد السيركوي toujours qui dit circuit dit générateur. On fait par exemple lampe, lampe 1, lampe 2 par exemple. L'intensité des électrons تيمشيو هكذا، ولا القطب السالب هو القطب الموجب، ثم التيار الكهربائي بيان سور تيمشي من القطب الموجب نحو القطب السالب à l'extérieur du générateur. إذا أنا رسمت لكم إذا باش نقيس شدة التيار الكهربائي اللي دايزة في هذا البرونش باغ اكزومبل، شنو خصني نستعمل؟ خصني نخلي واحد الدومبيرمتر، والدومبيرمتر بيان سور كيفاش خصني نصفو على التوالي. إذا على التوالي اون سيري. إذا غادي نجي هنايا وغادي نحط الدومبيرمتر ديالي بكل بساطة. ولكن شنو القطب هذا غادي يكون؟ غادي يكون القطب الموجب. علاش؟ لاخاطش القطب الموجب كنا خصو يكون برونشي مع القطب الموجب للمولد. وهنا شنو غادي يكون؟ القطب السالب الذي يسمى كوم. اذا القطب السالب غادي يكون برونشي مع القطب السالب للمولد. اذا امبيرمتر غادي نسميه امبيرمتر 1 حيت غادي ميزوري لانتونسيتي دي كورون كي باس بار لو لومب 1. نفس الشيء هنا غادي نجي نحط هنا واحد الامبيرمتر غادي نسميه A2 باش يميزوري لي لانتونسيتي I2 كي باس بار لا لومب L2. إذا هاد الدومبيرمتر اللي درنا تجربة شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو هاد لانتونسيتي دي كورون اللي عبر هذا هي اي 1 تتساوي باغ اكزومبل 3 امبير. وغادي نجي نشوف هذه افيشا هذا شحال غادي نلقاها حتى هي تساوي 3 امبير. إذا اش غادي نستنتج؟ أن شدة التيار في هذه الذرة بقات ثابتة. علاش بقات ثابتة؟ لأن هذا التركيب مركب على التوالي. إذا أي تركيب مركب على التوالي فشدة التيار تبقى ثابتة. هذه اللوا شنو تيتسمى؟ لوا دونيسيتي. اونيسيتي جاية من الكلمة ديال اونيك هو واحد. إذا أن التيار كتبقى عنده قيمة وحيدة إذا كان التركيب مركب على التوالي. شنو قلنا هنايا؟ كاين سيري على التوالي. بيان سور مورا سيريا شنو تيكون عندنا؟ توجور باراليل فقط كتبكير. شنو هو الفرق بعدا بين سيري وباراليل؟ بالنسبه لسيري ما تيكونوش عندي بين عقد. شنو هما عقد؟ هما حلقات ولكن يسموهم دي رومبوان. اذا ما تيكونوش عندي حلقات. شنو هي حلقه؟ هي واحد البلاصه اللي يتلاقاو فيها ثلاثه ديال السلوكه. اذا السلك الاول، السلك الثاني،
سلكتات تعطيوني عقده ولا حلقه. اذا اون سيري ما تيكونش فيه حلقات، الا خديتو البال هذه ماشي حلقه، هذه فقط عباره على سلك اثنين، شدينا سلك هنا وطويناه، نفس الشيء هنا نفس الشيء هنا نفس الشيء هنا، ماشي حلقات. اذا هادشي كامل مركب على التوالي. ملي نشوف حلقات نعرف راسي تنهضر على التوازي باراليل، وكاين اللي تيسميه ديريفاسيون باراليل ولا ديريفاسيون. اذا ندير هنا واحد السيركوي مونتي اون باراليل، نجي هنايا بيان سور كاين لو كورون هنا غادي نسميه اي، غادي يجي هنا غادي يلقى هنايا شنو غادي سميناها نو عقده. علاش؟ كاين السلك الاول السلك الثاني السلك ثلاثه فما فوق تيعطيني عقده. واش غادي تكون عندي هنايا نومبر 1، واش غادي تكون هنايا لا نومبر غادي نسميها ال 2. اوكي، هذا هو سيتا مونتاج. الا شفنا هذا مع هذا يبقاو اون باراليل على التوازي. اذا لانتونسيتي دي كورون غادي تجي ماشيه من هنا غتمشي حتى لهنا، غتوصل لهاد النقطه هذه تلاقات مع عقده حلقه. اذا اش غادي يوقع ليها؟ غادي تقسم على جوج. اذا غادي يدوز هنايا واحد لو كورون غادي نسميه اي 1. علاش اي 1؟ لحقاش ديت من ال 1 وهذا غادي نسميه اي 2. الا جينا حطينا هنايا ان نومبر متر نسميه A1، وهنا نفس الشيء نومبر متر غادي نسميه A2، وجينا شفنا لا فالور اللي تيافيشي A1 مع A2 وقارنا مع لا فالور اللي تيافيشي ليا واحد نومبر متر حطيتو هنايا، اشنو غادي نلقى؟ غادي نلقى لا فاموز غولاسيون اللي هي اي هذا تيجي من هنا ماذا يساوي؟ يساوي اي 1 بلس اي 2. Bon, donc la relation qui m'a dit à prendre par cœur. Il y a la relation, la fameuse relation que nous avons déjà, je vous ai la loi d'une قانون العقد. إذا التيار اللي تيطلع مع عقدة تيتفرق. وشنو هو الوا ديالها؟ هو هذا، ولكن لو بغينا نجينيراليزيو نعممو اشنو غادي نلقاو؟ لا سوماسيون. اشنو هي لا سوماسيون؟ هي المجموع، لا سوم، لا سوماسيون دي كورون اونترون هنا مجموع ديال التيار الداخلي الى العقده ماذا يساوي؟ لا سوماسيون دي كورون سورتون من هذا الفالور يساوي مجموع ديال التيار الخارج الى العقده. اذا هذا هو الخطوه ديالنا. واخا يكون عندك هنايا بزاف ديال السلوكات، باغ اكزومبل هكذا عندي 5، عندي هذا داخل اي 1 اي 2 داخل اي 3 خارج ثم اي 4 خارج ثم اي 5 داخل. الا جيت بغيت نابليكي هنايا اللوا ديالها اش غادي نقول؟ مجموع ديال لي كورون الداخلي يساوي مجموع ديال لي كورون الخارج. اش هو الداخلي؟ اي 1 اي 2 حتى هو داخل دونك بليس اي 2 اي 3 خارج خليه ثم اي 4 خارج ثم اي 5 داخل بليس اي 5. اشنو غادي يعطيني؟ دابا هادو اللي داخلين. اشنو هو اللي خارج؟ خارج اي 3 بليس اي 4. إذا هذا هو تيتسمى قانون العقد الوحيدة. دونك تو سامبلومون هذا هو الكور ديالنا بريفمون. دونك نتمنى انه يكون مفهوم شويه. دونك كوم ابليكاسيون ولا كوم ابليكاسيون دي كورون الكتريك عندنا في لي ميزون ديالنا. الا سولتكم قلت لكم لي باغ اكزومبل لي شومبر اللي عندنا في الدار ولا لي لومب اللي عندنا في الدار واش مبرونشيين اون سيري ولا اون باراليل؟ لو السؤال دونك واش هاد لي لومب مبرونشيين اون سيري ولا اون باراليل؟ اذا بيان سور كمبرونشيين اون باراليل. علاش اون باراليل؟ لحقاش هنايا هو لو جينيراتور، هنايا لا لومب باغ اكزومبل 1، هنايا لا لومب 2، هنايا لا لومب 3. غادي يدير واحد الشومبر، غادي يدير واحد الشومبر، غادي يدير واحد الشومبر. نفترضوا ان هادو بيان سور مونتي اون سيري. الا جينا لواحد لانستون تي وهذا لومب ان 1 خسرات لينا وقفات. اذا الا وقفات اشنو غادي تولي؟ هاد شنو غادي يولي هنايا؟ غادي يولي واحد قاطع التيار مفتوح، ان انتيريبتور اوفير. اذا فين ولا قاطع التيار مفتوح واش هاد الكورون اللي كنديز من هنا واش غادي يعاود يدوز من هنا؟ ما يقدرش لحقاش تلقى القنطره قاطع التيار مفتوح. اذا واش هاد لومب ال 2 يدوز لها التيار؟ لا. واش هاد لومب ال 3 يدوز لها التيار؟ بيان سور كو نو. اذا واش هاد ال 2 ولا ال 3 غادي يخدموا؟ لا ما غاديش يخدموا واخا ما خاسرينش، ولكن ما خدموش كما داز خدموا التيار. اذا واش هاد التركيب على التوالي صالح في المنازل؟ لا ما صالحش في المنازل، وانما التركيب على التوازي هو اللي
نجيو نشوفوا هنا على التوازي. باغ اكزومبل هنايا عندنا لومب ال 1 خسرات، اذا شنو غادي توقع؟ غادي تحرق. اذا تحرقات غادي تمشي على لابرونش، واش التيار غادي يدوز؟ غادي يجي من هنا وغادي يكمل الطريق ديالو، بيان سور كو غادي يدوز، ولا لومب ال 2 غادي تبقى خدامه. ابليكاسيون وحده اخرى بالنسبه للميلتي بليز، كلشي عارف شنو هو ميلتي بليز. مثلا هذا ميلتي بليز خدام هنايا لومب، وشنو خدام هنايا موتور، وخدام هنايا لومب 2، وخدام هنايا واحد التليفون. بيان سور ملتيبليس يكون برونشي اون باراليل. اذا هذا تيخصو 3 امبير باش يخدم، هذا 5 امبير، هذا 7 وهذا 0.5. اذا جي هنا واحد الكروم، هذا تيخصو واحد التيار، تياخذ واحد التيار، هذا نفس الشيء، هذا نفس الشيء، هذا نفس الشيء، ولكن هذا الكروم غالبا ما تيكونش قد هذا التيار اللي خاصني لهاد لي كومبوزونت. مثلا هذا تيخصو 3 امبير، هذا الكروم اللي تيدوز ليه هي 2.5. اذا شنو؟ تيخصو واحد 0.5 تيعاود يطلبها من هذا، ونفس الشيء تيديروا له الموتور، ونفس الشيء تيديروا له اللومب الاخرى، ونفس الشيء تيديروا جميع هذه كومبوزونت. اذا هذه كتطلب اكثر من القياس ديالو، وهذا اكثر من القياس، وهذا اكثر من القياس، وهذا اكثر من القياس. هذا خصو يجي ليه كلشي اللي خاصو. اش تيوقع لهذا السلك؟ تيسخن، هذا السلك الثاني تيسخن، الثالث تيسخن، والرابع كذلك تيسخن. الا كاين واحد كيشوف حريق تيوقع مباشره، انا نصوم. دونك هادشي باش هاد لي ملتيبليز راهم ما صالحينش مزيان، ما خدامينش وتيسببوا في بعض الحرائق. اذا هادشي اللي عندنا في الكور، نتمنى نلقاو في حصه باجيه ان شاء الله ديال التمارين، وبالتوفيق للجميع.